يقول لي بابا انا مقهور، قلت لي فاش ولدي؟ قال لي مقهور في كلشي. لا اله الا الله محمد رسول الله. في كل شيء ولدي دابا مسكين كيقول لي بابا بغيت ديتو معايا للسوق، قال لي بغيت كرواسه، قلت لي واخا وليدي، عطاتنا المراة 1000 ريال باش نجيبو طير ديال الدجاج. قال يا ولدي بغيت دجاجه، قلت لي واخا شاطينا الصرف. مشينا ثاني قال لي بابا بغيت تمر، ملي ما شاطلينا والو قلت لي وليدي ما بقى والو. قال لي بابا انا مقهور، قلت لي فاش ولدي؟ قال لي مقهور في كلشي. لا اله الا الله محمد رسول الله. حسيتي ملي قال لك؟ حسيت بالظلم، حسيت بالجرحى. انا كنت صغير دقوا لي ابره في العصبه، وليت معاق، تشللت، كنت كنقرا قران. الاعاقة عندك؟ رجلي مشله مشله لي رجلي مشلوله، وكنت كنقرا قران ودار بيا واحد العشبه كيقول لها شدوق الجمل. شكون اللي دار لك هاد العشبه هادي؟ داروا لي الزمامره كنت كن واش بحال التوكال هي؟ توكال الربيعه طيبوها لي وداروا لي التوكال. داروا لي التوكال، داروا لي في شدوق الجمل، طيبوها لي معاتي وشربوها لي. وعلاش داروها لك؟ حسدوك ولا شنو؟ بغا يجربوني في شي حد اخر. بغاو يجربوك في ديك العشبه؟ في واحد اخر. انا كانت هذيك الساعة 14 عام، باقي ما عندي لا حق، باقي ما عارف الدنيا لا حق لا باطل. اييه. اذوني، كنتمنى من الله الله يسامحهم. أذوك.